أكلة سمك معتبرة، إنما إيه؟ ولا تقولي بهيج ولا تقولي بهيج. هنعمل النهاردة مع بعض أكلة السمك اللي بتعلي الفوسفور. وبما إننا داخلين على العيد الكبير فعايزين أكلة سمك كده علشان إيه؟ نفسنا ما تموعش. هعمل معاكم النهاردة الرز الصيادية بكل خطواته بطريقة سهلة جدا. امشي بس معايا على الخطوات وهتلاقيه نجح معاكي 100%. الرز الصيادية اللي الناس بتفكر انه صعب جدا وبنحط له توابل وبهارات، مفيش الكلام ده معايا. هنعمله بأسرار المطاعم، ولو انت لسه مبتدئة ياريت ما يفوتكيش الفيديو او لسه عروسة جديدة. هنعمله النهاردة وهنعمل تتبيلة للسمك بسيطة جدا. انا عملت سمك ثعبان البحر او حنشان زي ما بيقول. هجيب بصلاية كبيرة لكل نص كيلو رز، بصلاية كبيرة، وهقطعها تقطيع كده ناعم زي ما انتم شايفين كده. ممكن تزودي كمان يعني بصلاية صغيرة، هو بيحب البصل. مش هضيف له اي حاجة غير البصل بس، وهحط له شوية زيت حلوين كده، شوية حلوين. هرفعهم على النار لحد ما البصل يتكرمل معايا. في ناس بتضيف سكر، انا من وجهة نظري ان السكر هيتحرق قبل البصل فهيمرر الدنيا معايا. انا هكتفي بس بالبصل، هياخد معايا اللون ده. هو قرب يتحرق هحط المي، لو اتحرق مش هيبقى حلو، لو كان افتح من كده برضو مش هيبقى حلو. العقد بتاع الرز لكل كوباية رز مصري كوباية من المية، وهظبط الملح بتاعي وهسيب المية تغلي علشان تنزل لي اللون البني اللي في البصل. ما ينفعش احط الرز وارجع احط المية. ليه بقى؟ لان لو حطيت الرز هيشرب المية قبل ما تاخد اللون البني، فمش هيديلك اللون البني بتاع الرز الصيادية. وفي طريقة تانية للرز الصيادية البني من غير بصل، هنبقى نعملها مع بعض ان شاء الله في مرة تانية. برضو دي طريقة تظبطي بيها عقد المية بالمعلقة، بتبقى المية لحد عنق المعلقة وهي نايمة شوية كده. تمام. هسيبه يغلي واوطي عليه يتشرب واسيبه على النار على نار هادية لحد ما يستوي معايا. وهقلي السمك اللي انا تبلته ب5 فصوص ثوم وقرن فلفل حامي وكمون وكزبرة وملح وليمونة. ضربتهم كويس جدا في الكبة وقمت نازلة عليهم برضو بليمونة. وقليت السمك سبته في التلاجة ساعتين كده علشان برضو يتبل وياخد من الملح بتاعه. قليته. طبعا انا بحط في طاسة صغيرة علشان الزيت بتاع السمك مش بنستخدمه تاني، فممكن اقليه على مرتين كده او 3 على حسب الكمية اللي معايا. بس لو سمك كبير بستخدم طاسة كبيرة. قليت السمك ده يا جماعة ثعبان البحر او حنشان، كان طعمه جميل جدا. انا كلته يجي مرة او مرتين في بيت بابا. كان بيعملوه في رز كده، انما مقلي بصراحة كان جميل. انا اول مرة اجيبه في بيتي. هنا بقى كنت جايبه شويه جمبري صغيرين، شلت الراس بتاعهم. مش هقدر ان انا انضفه اصلا، مش هيبقى فيه حاجه. وقمت واخده شويه زيت من بتاع السمك وشوحتهم بشويه تتبيله بقى من بتوع برضو السمك اللي هو كمون بالثوم بالليمون. ونزلت طشيتهم كده على قلب الرز. يا لهوي قسما بالله كان خطير. انا احلى مره اعمل فيها الرز الصياديه بالسمك. الجمبري ده هو صغير كده بس يحير. تمام. وبكده اكون خلصت معاكم الوصفه. بس هسأل سؤال انا نسيت اسأل المره اللي فاتت، وبرضو المره دي نسيت اسأل في اول الحلقه، فهنخليها في اخر الحلقه. كم عدد ايام العيد الكبير اللي هو عيد الاضحى؟ العيد الاضحى يا جماعه مش العيد الكبير. تمام. اللي عارف انا جايبه لكم سؤال سهل اهو، يا ريت تكتبوا بقى الاجابات. اكتبوا في الكومنتات. وما تنسوش دعمكم ليا بيفرق، لايك وشير اضافة اعضاء للصفحة. احنا لسه بنبدأ، لسه بادئين جديد يعني مع بعض، عايزين نكبر سوا. اشوف وشكم بخير، مع السلامة.